عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات المصطلحات الطبية. والنهاردة إن شاء الله هناخد أماكن لازم تعرفهم قبل استخدام السماعة الطبية. والحلقة ديت بصراحة منقسمة إلى 9 أجزاء أو 9 سلاسل أساسية. ما ينفعش نشوف حلقة ونسيب حلقة تانية، والحلقات دي مهمة جدا جدا جدا. الحلقات هتبقى منقسمة إلى 9 أجزاء. أول حاجة هناخد أماكن الصدر وأماكن القلب وأماكن البطن. هناخد أصوات الصدر الطبيعية وأصوات الصدر الغير الطبيعية، أصوات القلب الطبيعية وأصوات القلب الغير طبيعية. هناخد أصوات البطن الطبيعية، وآخر حاجة ناخدها أصوات البطن الغير طبيعية. يبقى احنا دلوقتي عايزين نعرف الأماكن اللي في الصدر، من خلالها هسمع بالستاتسكوب. ستاتسكوب يعني إيه؟ سماعة. ستاتسكوب هسمع إيه؟ هسمع اللونج ساوند. لونج ساوند لونج ساوند يعني ايه لونج ساوند؟ اصوات الرئه. يبقى عايزين نعرف الاماكن اللي في الصدر، من خلالها هسمع لونج ساوند. لونج ساوند. طيب ايه هي الاماكن دي؟ عندي 5 اماكن اساسيه لازم اكون عارفهم كويس قبل ما استخدم السماعه واقيس اللونج ساوند. ايه هم ال5 اماكن؟ اول حاجه سكابيولا. سكابيولا سكابيولا لوح الكتف. كلنا نحس مع بعض لوح الكتف. سكابيولا سكابيولا سكابيولا. تاني حاجة كلافيكول. كلافيكول كلافيكول اللي هي عظم الترقوة. كلنا نحسها دلوقتي مع بعض. سكابيولا كلافيكول. تالت حاجة sternal. sternal sternal في عظمة هنا كلنا برضو نحسها، بتفضل معانا اندر الايه؟ البريست. كلنا حاسينها. ورابع مكان هناخده النهارده، وركزوا معايا بقى في الجزء ده لان يعتبر جوهر الحلقه النهارده، هو الجزء ده اللي هو ايه؟ ما بين كل ضلع وضلع اسمه انتر سبيس. ما بين كل ضلع وضلع اسمه انتر سبيس. انتر سبيس هو ايه الضلع وعلاقه الضلع باللنج؟ الرئة بتاعتنا ربنا حاميها بالضلوع. عندنا كام ضلع؟ عندنا 24 ضلع، في كل رئة 12. الليفت فيها 12، ليفت لانج فيها 12، والرايت لانج فيها ايه؟ فيها 12. يبقى انا عندي 24 ضلع، 12 في اليمين و12 في الشمال. ما بين كل ضلع وضلع اسمه انتر سبيس. ما بين كل ضلع وضلع اسمه انتر سبيس. ركزوا بقى معايا في الحتة دي. ما بين الضلع الأول والتاني اسمه فيرست انتر سبيس. ما بين الضلع الأول والتاني اسمه فيرست انتر سبيس. ما بين الضلع التاني والتالت اسمه سكند انتر سبيس. ما بين الضلع التاني والتالت اسمه سكند انتر سبيس. يبقى عرفنا ما بين كل ضلع وضلع اسمه ايه؟ انتر سبيس. واخر حاجة هناخدها النهاردة اكسفويد. اكسفويد اكسفويد عظمة بنحسها هنا اندر البريست. يبقى انا عندي 5 اماكن. نراجع الاماكن اللي احنا خدناها تاني. سكابولا. سكابولا لوح الكتف. كلافيكول. كلافيكول ترقوة. انتر سبيس. انتر سبيس. sternal. sternal. اكسفويد. اكسفويد. الحلقة الجاية ان شاء الله هنبتدي نستخدم السماعة، وهنستخدم الاماكن اللي احنا خدناها دي. وشكرا.